قد بحثت قد بحثت. لا صعد على شو اسمه يا ابو بنص، صعد على هاي العالية، على قمر شو اسمه يا بني يسمونه، باوعي شوفي. تعال تعال تعال، هاي من تعال، هاي القاعدة، هاي القاعدة ورانا. نصعد على شو اسمه نكتل الزومبي على السياج بهاي القاعدة. يا رور مو بيد نفس الوقت يم ال هاي صدق. هاي واحدة من القواعد، هاي مساحة كبيرة هسه شلون المطار. ما دام هسه ماكن زومبي خلينا نشوف هاي البيوت. وراها نصيحهم ذولا. شفت هاي الخيمة والله. لا لا عوف هذا ما يفيد. أسلحة أسلحة، شوف لنا أسلحة. اي كاتم هذا اخذه، سعره غالي. لا لا ما يصير هاي، لا ازرق يعني استبدال. ايوه هذا سلاح، هذا سلاح ثاني، هذا الحجز زين. ادخل على بيوتي انا اقول لك تصير كأنها مثلث. ام 16 انا اقول لك تعال تعال، ادخل هيك بيوت خل اراويك اياها. شنو هي؟ ليه جنطة صغيرة ونعوفها. دباك واحد، دباك زومبي، زومبي يمني، زومبي تنك. سدي باب، سدي باب. بارك الله بيك. اصعد اصعد على السياج. يلا صدق. wow شوف هذا السلاح اللي حصلته، قناص ايش كبره. والله اسلحة لقيت، وائل بيت لقيت فيه اسلحة خرافية. ما يقدر، انا راح اجيبهم علي. اجوا واحد، اصعد اصعد على ذني، اي اصعد على ذني وبعد ما يوصلوا لك. يلا نقتلهم. فوق الدبابة. هذا عنده سلاح. ورا قدامك، انا صاعد على هاي شو اسمه. ولك شنو ودي الحمر. ها؟ هدية واحدة لا هدية، ها خذي هاي هدية، ولو هي هدية بايخة بس ما يخالف. كذيتك 150 زوبي لحتى ست والله. كتب لي فوق survivor، يعني قصدي التوالي. يلا loot، ما جاي اسمعها صوت. شنو؟ يعوفك هذا ال round هذا. هذا طلق مالك؟ لا طلق مالتي يختلف. هذا مالك؟ لا الطلق مالتي اسمه شيشتاك ما ادري شنو. اي مو هذا القناص مالتي. هذا الدرع ما اخذه 4000 ساعة وكيفك. هذا الواحد على ما ادري قد 20 ما ادري قد. هذا ما غلط ما طلق. واحد كور. هاي ماي هاي هدية يمكن. هاي درنتي. افقس في عين واحد. هذا سلاح. خليه هو حتى لو احمر خليه على الاقل ايه. هد ها هي. شنو هذا؟ واحد يم هذا. عرف شكلك. اي طلق بلا موجود عند البياع مو مشكلة. على وجهتها البيت؟ ها سلاح. هذين لوتتهن انا كلهن. هاي خوش اسلحة لقيت في البيوت. اي ولك فلوس لقيت. اصعد بالطابق الثاني ما شفته انا. اذا ذهبي اخذه. اي والله دوس على المسدس نفسه ياخذه. او واحد صار خضر مو؟ خلينا نروح هذيك القاعة اللي قدامنا. ايه خلينا نروح هذيك القاعة العسكرية وايد. هذا البيت ما دورت هو نفسه تابع. تعال منه مقصد. هذا البيت هذا اللي لويته كلين. لقيت بيه اسلحة والله زينة. هاي ها كامونيت هذا شو اسمه؟ قلي شلون هذا يعني يغطي قناع. هذا لا شو اسمه مال راس لاسلكي مدري شنو، ما اعتقد شيء مهم. هذا خوش سلاح. تعال هسه نروح لهاي القاعدة. يلا كمل كمل، انا اقول لك عيدك اليسرى تصير. ذيك. ها طيارة هاي. شكلك هاي شلون ما اقدر اصعد لها، شال القاعدة اللي وراها الوحيدة. او لحظة خليني اروح ذيك القاعدة. ذيك القاعدة على جهة الاس. طلق النص. ايه هذا اشدك لازم يصير بعد اضخم حجم. شنو لا قواعد ذني قريبة مساحة كبيرة هاي بيها أكثر من قاعدة. شوف والله لو ذني انت البيوت وانا راح لو ذني البيوت. او لا انا راح لو ذني الصفر وانت لو ذني ذني. يلا انا راح لو هذا الاصفر. هذا السلاح. دوس يم F واخذه ليش شو اسمه دوس tab. هذا السلاح. هذا خاف هذا السلاح الاولي، لا عوفك من هذا خليه يولي بالي والله. هسه ذني البيوت وال. اي هذني طابوق. قد مساحته؟ لا خلي ما تقول. قد مساحته؟ لا بس عندنا اكبر. والله. حتى لو تباع ما اعتقد في السعر. والله. يفيد هذا خلي. اكو والله اماكن كيميائية ما اقدر نخليها. سيدي باب، سيدي باب علي، اطفو سيدي باب علي. بارك الله بك. وانا هسه اركض الزم تعال وراي. صعد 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 على ذن، على ذن، صعد على ذن. اكيد راح تجيني وجبه. هذول اياهم. لا يا ابوي بس هم اكيد على مدواج فص كله زوبي. اوقف والله اكو هنا زومبي، ذاك واحد. والله ما مش اثر، يلا انزل. ولك سلاح. انت بعد انا قبضتك بعد واحد، انت خذ اسلحة. لا بربك قول غيرها. لا عندي. خلينا ناخذ الجنطه شو اسمه اذا ماكو ناخذ الجنطه. عندي عندي. شنو هاي؟ اخذ هذا، اخذ هاي سلاحي، هذا الاسلحة كلها اخذها. عوفن عوفن. تعال هاي كلها اسلحة. انا شنو قوطيه مال اكل هاي. تقدر بعد تلعب لو لا؟ مو انا سمعت قلت بس اكمل هذا واروح الاخوان ما ادري شنو. تعال بعد كبدي اريدك. نروح السيارة مالتنا؟ اكو فتحة تصير بس قاعد شوي نمشي قدام. جاي علامة مال المطار. اوه زومبي من هنا ومن هنا لازم. دول زومبي من هنا ومن هنا امدك من هنا زومبي، دير بالك. والله. حد يركضون ركض. بس يريدون صوت رمي. ضد على ضد على. اوقف لحظة لحظة اوقف. شيني خاف خلص شو اسمه. وين الشواجع؟ انا بدي الشواجع. هده هده. سحبهن وخليهن يم. ايه. ولا سن حصرنا، من هنا هاي اكو ناس زومبي. لازم نشوف غير مكان، تعال. ابوعيكم بحقد وبداخل اتمناكم. والله لقينا عندهم loot معدل، شو نسوي؟ ونظل شنو نشيل السلاح ونشمره مسافة، نشيل السلاح ورا نشمره مسافة، من هنا نقضيها شمر نوصل للبياع. لا اكو فتحه اتذكر. جيت زومبي وقفه. زومبي من هنا، تعال تعال من هنا اكسب. كون شي اقمز السياج واطيح بحضن زومبي. ولك والدي باك تحرك، اقمز وانقطع قبل، لان قدامك زبايل عيدك اليمنى. ذيك سيارتنا. هذا الله ذيك يا فتحة يم سيارتنا كلش والثول. والله العظيم. ذيك يا يم سيارتنا شوية قدام. شوف. لا مو هاي مو هاي اللي قدام بعد. تيل مكسور بحيث صار بمكان فيحة. اي والله بالضبط. قبل لا نحط. اوقف بس خليني احضر الوضع القيادي. هو لا وخاف خاف يجي تنانين النوب. والله. ولك اوقف. اروح. اي والله عدلت. خبطنا لو خزين بالسيارة صدق كان بعد. السيارة خزين فيها. والله قاعد جنطة مال السيارة السيارة ذيك 4 تواير. ساعات تقريبا اطلع 1000 1000 2000 او تواير. بس هاي لا هاي 300. يلا على الجاية. كيك خبط بعد ما يحتاج اسوي. والله جبت ثاني مقطع. هذه طلع لحد نهاية فصل. شو طلع لك ثاني؟ وقال يجينا الثاني يقول تو ما السائق والله هذا اختفى تو ورطني. هذا طبعا الواي فاي ما اعرف يفصل مرات ايش فيه. شلون يباوع لي. قلبي أثمن. وائل وائل شوف القناصات مالتي شلون طلعت السيارة. ايوه قناص. يعني طبعا خوف يعني فقط قد شعرات اللي او بالشبك يعني مو قصدي شوية ثقيل يا راجل حاول عنك. يا اي مو مال نفساني يعني واحد مرات ما يحس بالوقت يعني او واحد فوضى. في يعني جاهز. لا ما اشوف يعني نازل فعلا. I'm okay. ايه ايه هذا السلوان. وصلنا يلا. ولك هي اصلا مو سيارتي شو ديسك. هل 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 هذا سلاح ما حد قال swap والله ما يكفي swap swap. دوستار اسهل لك. 23 كيفك بيعه؟ هو ضربته قوية بس انا قلت يعني شلون هذا كان عندنا؟ يجوز شوية اقوى. ضربه. هسه طلع الاسلحة اللي مخليها بالجنطة. شنو؟ سلاح. ابيع انا. بيعه. تقول ابيعها. بيعه صدق الحين ما هي بس امين. هسه الاسلحة اللي صايرة بالجنطه ذبيحن السبعة. لا، الاسلحة بالجنطه السبعة ما يطلعن الا توخرهن برا الجنطه، خليهم مربعات على شكل مربعات اللي يطلعن. هذا ايش ما ينفع هو. اذا على ظهرك ما ينباع ذاك ياته ما بيش والله. زين شنو السلاح اللي يم BKC مالتك هم بيعه. اي بيعه. الاسلحة اللي على ظهرك بيع بالجنطه هم بيعهن سبعة. نزل بعد هذني كلهن، خليهن اما تخليهن بالمربعات او تخليهن بيدك. واحد خليه هنا، واحد خليه بالمربع ذني فوق، اي واحد خليه بهاي المساحة اللي فوق. اي وبيع. شوف خلينا نشوف اسمائهن عود بعد ما VR 800 shotgun. okay ياوا. أنا 1,100,000 حصلت. شوقف هذا 1,800,000، خلي اشتري هذا اللبسة. هذا اليوم هم بيع الكاتي خواتم. مو مالتنا هذا، دير بالك. دي بيعه. وين تبع؟ بيع شو اسمه ياقة الصبر. بيع هذا اي هذا شو اسمه ملابس. ها دير بالك تبيع هذا البنطلون، لبسه لو عندك منه. تعال منا يمي. لا دير بالك تبيعها. شوف ايش قد سعرها، 950. البسها هاي. انا بيها هواي مساحة. متاكد. اكثر من البنطلون. ودرع هاي ترى. بالمناسبة درع هاي، ايه درع. حطها بيدك، نوب البسها. وين؟ كان البنطلون. لا مو هذا، مشي بعد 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 بعد. لا القبل، رجع رجع. اي هذا المفروض. ها بس اول مرة حطها بيدك نوب بدله. درع هذا مو بس شو اسمه، يعني بنطقك الزومبي ما إيه. كله. هاكي بس كله. بالبنطلون اي والله. والدرع هذا يعني من طقك الزومبي ما تأذي. اي. بدال هذا؟ ما لبس. هسه بدله. وهذا بيعه. خلي البس هاي البلوزة سعرها 1.5 مليون. خاف ما ينباع. ها مو اكو اثنين نوعيتين، ما اعرف انا اياه من هنا. هذا بيعه لو بيعه اي. اي هذا بيته ما ينباع. وين؟ شنو بس لا ما ينباع والله. بيتك هو؟ ما بي شو اسمه؟ ما بي غراض؟ فارغ؟ لا بي غراض نزل. هاي الفارغ اي ذبه هاي. احسن من ماكو. الثالث وين؟ بس لا بيعتبر غلط. خاف بشكل بالسلاح. فكر بالسلاح واحد. هو حمود. يا احمر. ما هو رايح. الشاجور ولا الطلق؟ الشاجور اللي او المي طلقه او الطلقة. شو قاعد هنا هذا؟ يو تعال تعال. إلى بناطق سكني هنا ما يدوم. هذيك بيوت تروح لها من هنا. عوف عوف بس. وشنو خرب انه باتمان هاي. ايش قد سعرها هاي بالله؟ صعد فوق شوف ايش قد سعرها. ولك والله سيارة هاي قد سرعة. ايوه 24 مليون. هاي الشاحنة بس ما محملة. ايه وحدة ب30 مليون جو. شو باع بس وقف قبل لا ودي باك. هذا البيت شوفه بدرج، يعني درج هاي بداخل نصعد ونصعد على هاي البيتونه الفوق. اي وناكت. okay يلا هسه غلس على هاي الزومبي راح نلاقيها هاي، عوفك منها. ها هذا شو اسمه وين الدرج؟ تعال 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 اي تعال من هنا اصعد اصعد هسه من هنا واقمز اقمز. ها هي هسه ايش فصلك بطلقه. هلا هلا حياهم الله. حلو حلو. يتقربون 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 حتى لوتهم يمنا لوتهم يمنا ما يصير يقربون. والله عليه الصوت خرب شكله. شلون هاي صعدك كلب. هذا هذا ابو دشداشه. باي قطعة الصوت من خرا بيها زهورة. ابي تروح ما تشوفني واقف. عبالي فصلت ها. العظيم شعبات هالاطفال هاي بالعباس شعبات. واي بالله شوف خو ما مجروح. انتبه روحك خو ماكو شي عندك احمر مجروح. الاكل مالتنا اذا عطشان هذا الجلاس. اي شو اشرب مو اصفر لو احمر؟ احمر. لا لا اشرب اشرب لان ترى ينقص من ارواحك بعدين. لا تنانين جنة. سمع صوت تنين ديناصور. حضر روحك. وين هذا؟ هذا. وين؟ هذا هنا هنا. اغمى علي انا، شمالي واغمى علي. قتلني خرب الحظ. لا بربك اغمى عليك؟ اغمى علي. اي انا شمالي من فوق السطح اغمى علي. هسه اول ما تقعد قبل عاد عالج روحك، ضمد روحك. اي ابن الكلب شنو هذا رواحه؟ والزومبي شنو؟ مكسور رجلي. الزومبي شلون هذا؟ صعده بس. انت مو علي انا الزومبي، راح اموت. لا بربك والله. انه بجينا الدبابة وتنانين، خرب انه. فلوسنا راحت، اسلحتي راحت. والله هسه شو اريد منك؟ اذا ظليت عدل حاول يعني بطريقة ما تظل بمكانك. بعد الديناصور فوق يمك؟ ما ادري وش اسوي عود اشرد؟ لا مو تشرد، ظل بمكانك. شو وين تشرد؟ ما تقدر. هسه هو بعده فوق انت بعدك مغمى عليك؟ هذا هسه موجود هنا. بس عالج روحك، ضمد روحك. انا انكسرت رجلي انا من شمالي من فوق، قمت ما اقدر الا بس اسحف. هسه وين ال bandage؟ هو ال bandage وينه؟ اللفاف. اي بساعة عالج روحك قبل لا تموت. خلي اعالج روحي. السلاح وينه؟ خرب. طاح بالقاع، السلاح طاح بالقاع. وينه؟ ديناصور يمي. تقدر تكتله من فوق؟ ما السلاح مالته شلون؟ سلاح بالقاع، داس عليه F. ماكو. دوس tab وشوف يطلع لك بالقائمة ولا ما يطلع لك. شنو؟ والع راح تموت كلش، تبي روحك. صعد لي الدوب، صعدت الأمة العربية كلها صعدت يمي. يا وانا متت. اجاني الدوب، اجاني الأمة العربية كلها اجتني. متت انا. انت شنو وضعك؟ هو شاكل هذا، هسه مطي bandage ياكل لي اكل. لا bandage اي شيء، لفاف هيك شيء على صوت شو اسمه. يمي الدب هذا، الدب يمي. دب وديناصور وتنين وامه محترقه، متت انا. انا هم متت. والله. صعدوا لك شنو؟ قتلوني بالقاع وانا طحت. بالقاع. ايه. بالقاع طحت، شو اسوي هسه؟ اعطيه exit؟ متى طلع لك you are dead؟ انا هم you are dead. اعطيه exit خلينا نروح جثة اثنين، لو لحق علي ما لحق. لا والله. والله. عند المكان وين؟ عند المكان، اي عند. هسه انا تقريبا اي طي play، اي طي play، واختار spawn رقم 4، والله بس خليني اتاكد. هسه ناخذ جثتنا. وائل وينها بالله؟ بس كون فوق. جثة ولا ما قاعد القاها؟ ذيك اياها. والله مشبوشة مرة. ايش سويت انا؟ أوه لحظة. هلا وائل شلونك؟ طلعت هاي تبكي وامي ومن انا خبصت هسه راح ارجع. اي طب وصلت لجثتنا، بس اريد خل شو اسمه، خل اتحصن خوب ماكو واحد. اي اخذ اسلحتي همين وطلقه اهم شيء طلقه. okay صار. والجنطه ما تقدر تاخذها؟ كلها راح اخذها. ايه. يلا بس شوي ورجعت بس انام. هسه على ما ترجع انا موجود عادي. يلا خير. يلا الله يحفظك. هسه ناخذ جثتنا. وائل وينها بالله؟ بس كون فوق. جثة ولا ما قاعد القاها؟ ذيك اياها. والله مشبوشة مرة. ليش فصل؟ لا والله زومبي حرامات، هذول الزومبي كلهم يا اخي. استعجل يا حمودي. يا اخي غير كل سيارة بيها حظ هاي 15,000. بس مو. السلاح، شلون الراجل؟ قللوش دي بايك اما صاعدين راح ننزل غير؟ ننزل يلا. إيه. هو ويا السيارة راح تختفي طبعا. ليش؟ يقول ساعتين وتختفي السيارة هاي 15,000. شنو سلاحك بيه، كيسي لو رش؟ رش. تعال. دباك مو تقرب على التوكسيك، تظل تقح وتتمرض. ايمن ها ذيك ال zone. هاي زبايل هنا، انا اقول لك. انت قصدك على هذول الزبايل ولا على ذيك؟ هم على هاي. شا اوقف، تعال خلينا نشوف لنا مكان. وينك انت؟ وين؟ شوف هذا البيت، خل اشير لك عليه. هذا البيت اشرتك عليه، شوفه. شلون تاشر؟ شلون تاشر؟ ال T Y يلغيه. تعال تعال Y. هذا الزومبي بصفنا، علي من علي سرتك واحد صافي. ولا انت منو؟ وقفت. ها يا اخي اروح لهذا، راح اروح لهذا. واحد يمك، واحد. ادري صعد. عمود كتله. okay. شنو قلشت؟ لا بربك طحيت انا والثول. اصعد ما اقدر، اصعد. تعال اصعد على السياج. يلا راح اصعد هنا أنا. يلا. لازم الدرج، لازم الدرج من الفتحه، ما اقدر، راح يجون علي، ما حد راح يجيك. شنو السلاح هذا؟ هاي انت جاي ترميها، خرعتني خاي. لا اي نصعد فوق، السيارة. هذا صوت خاص بيهم. يلا بساعة اصعد. دولاك يوم فوق جبل لو مو هم. لا خليهم طلقة، لو خاف يجون زومبي من هناك. يلا مو مشكلة، انزل اصعد بالسيارة، اجوا بساعة اصعد. ايه والله بيهم كرف خرب، انه غير تمشي يسبطات السيارة. صدق خل اسحقهم. اي ما يهجمون اذا انت بالسيارة. okay. والله زبايل خرب انه. شنو هذا؟ وين حلقه؟ وين راس هذا؟ طقاني ابن الكلب. جرحني والله. ما اقدر اعدل. وين السوق شو اسمه؟ ورا قريبين، يجوا. جاي ينزف ابن النقس، ما ادري شلون لاحني. والله خل شو اسمه، خل اوصل مسافه ننزل ونكتلهم. يلا راح اوقف هنا أنا. يلا يلا. على ما اداوي روحي، بس اداوي روحي وانا اقتلهم همينه. طلق ما عندي انا طلق. انا عندي طلق، بس خل كمل انت وانا وراك. شنو بس اشرده والغسل. ايش قد كتلت انت؟ ثلاثة. قطعهم قطعهم. وين راس هذا؟ وين رجل خاطر الله مشقوق من فوق. وين هذا السكين؟ اذا ما عليك سكين اقطعهم واتخذهم. لا انا هاي اقطع بيهم عندي. انا ما صدقني جينا جوني. وائل ذاك بيت واحد بس ما بيه علم، يمكن عايفها ورايح. والله بس خلي اروح اشوف ازرق له. انت خليك بس خلي اشوف شو اسمه، حتى اذا هاي ناخذ غراض. انا دوم مرات تصير هواي عندها هالحالة، القى واحد يعني شو اسمه ناسي بيته واخذ غراضه ما حد يدري. لا يجون ذولا قريبين ترى بعدهم قريبين حمود. يعني شيء مثلا درب ثاني عندهم؟ هاي لحم بس صاير شلون بنفسجي. حمود اجوا حمود اجوا. خل ارجع. جاي اسمع صوت ذيب انا. اجوا حمود اجوا. او علي. لحق لحق لحق. اجوا تقربوا. اي اجيتك. عادي شو اسمه ما اقدر ارمي عليهم. بي. وين الشدون؟ تعالوا وين الشدون؟ وين الشدون؟ اي ذاك اهم شيء قتلناه، ذاك بيه خبزه. يلا اخوي قطع. اروح على ابو الخبز. ما اخذت غراض ذولا ليش هيجي؟ ما عندهم. يا ما عندهم، شوف اللحم العفته. ما غير تقول لي مو زين هذا اللحم. لا اللحم الاحمر هذا شو اسمه زين. واحد ذاك ابو جون وايل، ها رحت له؟ ايه. ما نسف عليك حمود، تصي جوعي. اللحم اخذه بس العظام لا تاخذه، والجلد والوجه اخذهن. اكو هاي مثل الحية، شلون الحية هيك؟ شنو الحية هاي؟ انت حفرت بالقاع ما ثرمته. والله يقول skin، من يطلع لك skin حفره. يختفي يصير لك على شكل لحم. هذا لحم وهذا قناع، بس ما عندي مجال. مجال؟ هسه اجيك. حتى لو تخزن بالسيارة اذا تريد. اكو هاي قرون في؟ اي يفيده. يلا هاي خلصت من عندي. هذا واحد ذيابه. اوف لحظة مات. والثاني وينه هذا؟ خب ما انجرحت. لا على شرفك. يلا بعد احسن لحم زايد. ادري شنو. يمكن قبطت انا. آه. والله خليه يحط بالسيارة. خلنا ناخذ هاي. اخذتني. تفتح الجنطة اللي ورا، شوفها، شوف شلون هسه فتحت الجنطة اللي ورا. فتحت الجنطة اللي ورا وتخلي بيها، تسحب وتخلي هنا. بس ولا مساحتها صغيرة يعني تمشي حال. يعني حط هنا قصدك؟ اي تحط هنا بالسيارة. يلا تمشينا بعد هاي هي. ذولا بعد ما لوتناهم فوق. لو كلهم كفيتهم انت. كلهم كفيت، هو بس واحد فوق. هذا الزر ما ماخذه. طاير بالهواء شوفه. ها هذا نرون بس الراس اخذته. لحظة. خلي شوية اسوي له مساحة. هذا انا راح اخذه. تقدر؟ بس رجل عوفه لان حامره، بس هذا اخذه. ما اقدر اخذه. ها لحظة خلي اسوي له مساحة انا هنا عندي. ايش عندنا بعد فوق؟ هذا ذيب، خل لوته. هذا عندي. طسه. وين ذولا كانوا يصيحون مستاع؟ وينهم؟ والله حلوة فكرتها. ايه. فيدك ما فيدك مو حلوة. لا والله بس هذا السيرفر محلي. ذول تنانين. اوه لا لا وحوش. وين هم؟ والله خلي دعمه يموت. مات. ماما. وين رايحين ذولا؟ فوق. ما صعد حمودي، ما صعد. نعوفهم لون هنا خلوه. تعال قص بي حيل قص. نشوف لنا تنانين هذول القواويت نعلمهم. هلا بالدور السكنية. وين النسكافيه؟ نايمة. الو. ها. لا ويا نايمة؟ ها يلا كملي، يلا على راحتك. على راحتك كملي، على راحتك، ما اريد، على راحتك كملي. يلا جاي العب انا، كملي على راحتك، كملي اتصالك. يلا bye bye. مشتهي نسكافيه. اي والله كابتشينو قصدك مو؟ اي كابتشينو. بس لا تقول له راح تظل محمود وما عندنا قناعة. لا هاي شمس فوق بعدها بالنص. والله. لا حمود لا تبتعد، لا تزامط هو. اي هو هاي شوف بالخريطة هاي المنطقة الحمراء هي راح اروح لها لان قاعدة عسكرية. حمودي ولا كنت لا تزامط 5000 طلقه مالك ترى وراك القاعدة العسكرية حظي. لا هاي قدامنا حمراء. ماكو شيء قدامنا احمر. على يسرته، على يمينته قصدك. ايه. يراد سيارة نشطة. اي والله ثقيلة ذيك تركض ركض، بس ذيك ب7 ملايين هنا. كان عمري كله ما شفت المليونين سوا. اي والله. بالحقيقة ما شافت باللعبة. فصدق هاي المنطقة كلها زومبي، تدري لو لا؟ ايه هو احنا قاعد شنو هو؟ نكتل ونجمع، نكتل ونجمع، نفسه يعني نروح نرجع، نروح ونرجع، كل ساعة يطلعون زومبي من جديد. حمودي يراد شنو هي؟ يراد لنا team 8 لواعيب، 4 لواعيب يكتلون و4 لواعيب كلنا شايله جنطتين ام ال4 ملايين. وعلي نكتل وننطي. اوقف، هاي قاعدة عسكرية. بس ما يحار، ما يحار، همي وصبي بقلاص. كله نفس الشيء. حطي له ماي، حطي هذاك، ديري بقلاص وديري شكر وديري حليب وفوري ماي حار كله شفور وديري فوق. هو يلا حمود. يلا مشينا. هاي مو قاعدة عسكرية حمود. هسه هاي منا بس تعال تعال على كيف، لا تركض لا تركض، تعال منا تعال منا تعال منا. ماكو زومبي. هسه طلعوا المايك دخل. حمود انا وراك ترى خيالك. هاي البيوت loot، خلينا نلوتهن. الدروع ذني، قصدي الكرفانات مال اسلحة. واذا جاك زومبي؟ في والله طفرت قدامي انت. ماكو شي هنا. هاي شنو؟ وين؟ هاي ما ادري شنو هاي، an old VS. ها هاي تنباع هاي، السعر غالي، خذها. خذها اي خذها انت شنو الفرق؟ والله هو اني اقصد. هاي خوذه حمودي. خوذه اي بس لابسه احسن اعتقد. هاي مال ببجي. اخذها تنباع غالية لو رخيصة؟ والله ما اعرف، شوفها خذها. خلنا ناخذها. ما خسرانين شيء. لازم اشتري جنطه 230 مليون. حميت شوية. شنو 230 مليون معود؟ على كيفك. ماكو شيء هنا، تعال. ماكو شيء. بس تاكل بالله، okay تمام. هذولاك الزومبي طلعوا. حمود لا اوقف حمود حمود خلنا نصعد هنا. وين؟ بما نعطيك اشارة على هاي. هنا نصعد فوق. والله نقدر ما اعتقد والله. شوف هاي. ما يوصل وايد، ما توصل. مستحيل حمود. وخر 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 عني. وخر عني. على كيف يا سوبرمان؟ نصعد على ذني وائل، على ذني الرمل، الصناديق شو اسمه؟ شياسة الرمل. ايه. يلا ايه. يلا. بس قبل لا خلينا نشوف هذا، خلينا نلوت هذا البيت. يلا. يلا لو ثاني هنا. انا اخاف. والله بي هذا طقه بالسره. يا ابوي حمود يدير باله قدامك بنيه. هاي ترى هذول هيك الزومبيات وائل طقه وحده يموتون، هذول العاديين. لا تصف علي طرق والله. ولك هذا رجلين ما عندي، ولك هذا قوي ما يموت. اوه هذا البرجين اي هذا قوي. اهل الطفرات ذول الوراثية ما ادري شلون كأنهم يعني مخلوقات فضائية ذول اقوياء. يلا كمل تعال. ابو زومبي من جهتك من جهتك. اي ما يقدر يوصل لي ساد الباب انا. اي قناص لقيت خراب انه. يلا دباك من تحت الباب ترى بوشك الزومبي. ها ارجع من هاي طريقك، والله ارجع من طريقك هذه عافية. اي ماكو بس تفتح الباب الزومبي بوجهك ترى. بقى ذنيك البيوت لحظة. لا حمود لا جازف لا جازف، خلينا نكتلهم ونروح. يلا okay تعال. والله اي خليك على هاي. خلنا زرقنا ذاك وحده. بي بقصتي. اجا لا لا هذا هو الشاب اللي يختفي صوته. هذا اللي يختفي، هذا الشبح ابن النعال. شيل الكاتم، ازرب بالسلاح بال damage مالته. يعني شو السلاح بدون كاتم اقوى، صوته انصر. والله طفر طفرة يا علي، تقول قمازيه مال Clash of Clans. هو الغسل، انا قلت هذا راح يطيح حظنا. طلقه واحدة طاح بالقاع. طلقه واحدة طاح بالقاع. خطيه ظل يسحب طقته بوجهي. نعم. هذا كلب ابن كلب. وينه؟ ابو قرون مزعج. خرب شكله مات. يلا اخوي نلوت. خلصوا؟ ايه. زين 334 طلقه الصراحة. هي زربه هاي يابسة دينها كل شيء ما عدا بالنعال. هذا درع خلينا ناخذه يفيدنا ب 5000. اشوف ذاك الرجلين ما عنده، انا متفائل بها. الكلب ابن الكلب عنده كاتم ابن الكاتم، اقول صوت ما عنده، هو رجلين ما عنده، شايل الكاتم منه. شخاطه وزربه يخبر ما دام من ايدك والله. شيلي. طيب والله بس اريد اعرف البيض هذا شنو؟ البيض هذا تبيعه بال black market. والله black market لازم نوصل. لوتتهم ذولا؟ انا هذول كلهم لوتتهم. لاقيتني هاي شنو هاي حمودي؟ وين؟ لحظة. عصارة مال دهن هاي. هاي تنقي الماي. عبال مال بواسير. تعال وراي. هذا والله عنده جنطه. على شرفك. اوقف وينها بالله لحظة. الاكيات هناك منتظرك شوفه، خلي اشيلك عليه. وين؟ لا بربك والله. حجي من ال safe zone. ها؟ بس اوقف خلينا نجيب السيارة نسال عليها لو قبل. لا. والله هذا T-Rex يمكن كبير. والله خلينا نشوفه من بعيد، خلينا نشوفه من بعيد. اجانا. ديباك. حجي احنا safe zone ما يحاجي الناس. يا حمود هذا ما يجي، حمود فروت. ما يأذيك safe zone، ما يطقك. والله. ايه مخبط. بس هسه شلون؟ خلينا نصعده فوق، خلينا نحبسه فوق على مود نشوت. والله سريع الكلب. انا ابتعد، انا خليه لاعب انت لاعب. اي ابتعد انت. اي لاعب. خليك على الدرج، خليك على الدرج. خليني ادخله بغرفه واحبسه لحظة. لا خليني كتلة، خليني كتلة حمودي. يلا. ها تقدر تروح منه؟ اي صح والله اختراع رهيب يا اخي. بس لا اجاك ولك اجاك. تعال safe zone، تعال safe zone بسرعة، تعال safe zone. اقمص. يلا دف حميت عنك. هو ما طقك. طقان؟ لا ما طقان. ها خلي ادعمه بالسيارة، خلي ادعمه بالسيارة لحظة. مو دعمه، لا مو دعمه، خليه على الدرج، خليه على الدرج وانا ابتعد. مو بس طقته يجاك. مين خاف؟ مين خاف؟ اوقف والله، خلي احاول احبسه هنا، انا اوقف، خلي احاول احبسه هنا. خلي بيت يقلج. وين صعد هذا؟ هنا قريب قريب. اوقف ما ادري وين اختفى. خلي يقلج هنا لحظة. وين؟ جاي احاول اخليه يجي يمي. تعال هنا. تعال تعال ساعة، تعال ساعة، تعال ال safe zone. والله اختراع رهيب. وهذه راد قناص، قناص وسلقة وانا على والدي. اوقف تعال، ودي يمك، ودي يمك، مو كله عليك. والله اوقف، اقدر اصعد على القاعة؟ خلي احاول اصعد على القاعة. خلي يجي، خلي يجي. قفل علي والله هذا طقك. روح لعمو، روح لعمو، عمو طقك. هاي بوخر عني ابنك يقز. يقول لك وائل افتني. اوقف لحظة، خلي احاول، خلي احاول احبسه. 6 5 4 حمود بس ابتعد عنه، خلينا نطقه صلية. okay. وخر وخر وخر. عادي ما تأذي انا، حتى لو طق. جوك جوك جوك. هسه خليه يصعد. صعد وراي. قفل علي الكلب ابن الكلب. القضية. خذ دوره، خذ دوره، خذ دوره. ما ضل شيء، ما ضل شيء. ولك بيلوت بس الله اللي يعلم بيه شنو. حظي هاي ال10 ثواني تقول 10. ها لحظة، خل اصعد والله هنا على البيتونة. بس خل اكتله. حمود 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 اوقف حمود. أي. وين هو وين؟ وصعدت على البيتونة فوق. هذه يا اخي شوفوا. تعال تعال اركض اركض. بليس بليس. راح لك راح لك راح لك. يلا. ما بشي ترى والله العظيم طقيت اصلي بس عبد الله خبر. اوقف اوقف، خلي شوية بعده بعده، يعني تقدر تكتله شو اسمه وايد تاخذ منه. يلا صلي. ها اوقف، خلي اوقف بالباب عمود احبسه لحظة. يلا طي صلي. وزربه. تعال تعال. اجاك والي، اجاك اجاك. اجاك لو اجاني، اجاني اجاني لحظة. قام يجيك ويجيني. والله استنغل. اوقف لحظة. يلا يلا طق. المشكلة ماشي بعيد. اجاك اجاك. عمي زين ما رحنا له هذا. يلا هسه يركض وراي. راح هذا. الويبكات اللي ابوك بالنعل. 136 طبعا. لا ولك تعال. لسه جايك. ايه يلا تعال. اجاك. شنو هذا الطلق البيو ما يموت؟ قبل على هذا اللاعب. اوه خليه يسوي distraction، خليه يسوي distraction. صعده صعده صعده، خليه يصعد فوق واحد، خليه يصعد فوق. يلا خليه وين؟ جاي جاي. وين راح؟ هذا وين؟ راح لذاك اللاعب يمكن، قفل نوب على ذاك اللاعب. انا سوقتي. وين راح؟ هذه هذه إيه. هذه الخليج الخليج. طقيتنا حموده طقيتنا. ما تتأذى لا تخاف. ها والله. حب صعد ليها فوق. وخر من على فوق حبسني. لا مو يدفعك ترى. يا ابن الكلب. خرب شكلك اي والله. اجاك اجاك. ادري بي هو انا جاي العب. بس ردي حبسه ردي حبسه الك ارمي. سريع سريع شنو هذا؟ وياي حمودي؟ اي وياك. على شرفك يعني هاي لو بوجه الوجه يقتلني. اي والله بس هو صغير عود بس بالبلا اسود. خليه يبتعد خليه يبتعد شوي لجا حتى ترمي هواية. خليه يبتعد خليه يبتعد خليه يجي خليه يجي هنا خليه يجي هنا. يلا اوه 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 راح. ركض ورا هذا اللاعب. باللحظة الأخيرة. يلا اصعد. خليه يبتعد كلش من اقول لك. كلش ليه ليه. يلا ارمي حمود. اوقف 3 2 1. خراب شكلك اي والله. اي مات خراب شكلك. خراب عرضك. تعالوا لك شرح هذا شرح هذا خطي اللاعب محبوس ما يقدر يطلع بسيارته خاف يلحقه منتظرين على ما كتلة. والله خطيه والله العظيم. والله لا قفط انا هو تلقاه. تلقى والله يشتغلون. بوي شنو هاي اللي عنده؟ خذهن وبيحن روح بيحن بسرعة حتى السمك عنده. هاي السمكة ما تنباع لان اقل من نص، خلينا نشوف ذني بالله. هاي اللحمة وهاي ما اخذتها ذني. اكو وحده من اللحمات شو اسمه 60,000 حصلت من عنده. نعم. اي. طاقتك بعصه. شو اوقف ما دام 60,000 خلي شوي ابدي لي مشروع ثاني بالله. 3 ب2 خلي اشتري هاي اللبسه. دلتا بي 1,300,000. لا اخوي خليه تولي. لا بلوزة ولا هاي قاعد واسكت. 1 0 5 1 8 5 0. بس خرب انه والله شايل ارواح. هذا لو وجه الوجه حمود يقتلني. ايه سريع. كله سريع. ايه دماغ نسيت ابيعه لحظة دماغ. دقيقة. هاي بال100,000 راح احصل من عنده. بس الدماغ لا 31,000 18,000. هاي 100,000 حصلت من عنده.